لقيتوا رسالة. تعالوا تعالوا شوفوا شو لقيت. شو يعصب؟ ايش هالكيس الغريب؟ احسن شي الاكل. ايش فيها هاي الرسالة؟ اكيد فيها شي يخوف. اذا فيها اكل انا اول واحد ياكل. اذا طلع فيها مقلب والله ما ارحمكم. اهلا يا ابطال، اليوم عندكم فرصة لتفرحوا شخص مسكين. لازم تختاروا احلى هدية اتركوها على الباب، راح ترجع لكم الفرحة بطريقة ما تتوقعوها. يعني في احد محتاج مساعدتنا؟ ايه، ولازم نجهز له هدية من القلب. هلا وقت التفاهة. اوف، كل واحد فيكم يروح يختار شيء يفرح فيه المسكين بسرعة. يلا عادي، ما راح يلاحظ المسكين. راح اشتغلك يا كوكو فلاح، بس لازم نفرح المسكين. بحبك يا كوكو فلاح. لعبتي المفضلة. انا ما بحط هدية، انا بحط ذكاء. اكيد راح تفرح مسكين لو كانت قديمة. انا جبت له اغلى شيء عندي للمسكين، هو الاكل اغلى شيء على قلبي. وانا جبت لعبتي المفضلة كوكو فلاح، لعبتي المفضلة. إذا حدا حاول يسرق الصندوق رح يدوخ من صوت جرس الإنذار. ايش رأيكم نحط له بطاقة هدية؟ فكرة حلوة من توأم بشورة إلى صديقنا المسكين. فرحتك فرحتنا. انتبه عبودة، لا تلمس الجرس. قلبي، قلت لك انتبه، خوفتني. الآن حان وقت توصيل صندوق الفرح. كأننا في عملية سرية، بس أنا خايف يكون هو المسكين وحش. في حدا عبودة؟ ما في حدا. خلونا نحطه بسرعة. ايش رح يصير؟ لا تخافوا، رح نكشفه من جرس الانذار. هذا جرس البيت مو جرس الانذار يا ابو الجماجم. انا رح افتح الباب واتاكد بنفسي. الصندوق اختفى. مين اخده؟ اكيد في جني شاف الاكل واخده. المصيبة انه جهازي ما اشتغل. اهدوا، خلونا نفهم ايش صاير. يعني ما راح نعرف مين اخذ الصندوق. ما في حتى شكر ولا حتى بقايا شبس. خدعونا. غريب، القصة مو منطقية. يس، رجعوه. ما في صندوق. فرحتي كانت كبيرة، لكن فرحتكم قربت تنقلب مفاجأة. استعدوا، اللعبة بدأت. ايش يعني؟ ما فهمت. انا بلشت اخاف، بس كمان جوعان. يعني في احد يراقبنا. لازم نعرف مين هذا قبل ما هو يبلش يلعب فينا. يا صرصور، صرصور، مستحيل. شوف ايش هاد يا عبودة. جورا جورا، تعالوا تعالوا، مين يشتري من عند عبودة الإماراتي؟ بطاطس بطاطس، تعالوا تعالوا، مين يشتري؟ كل الناس رح يشتروا مني لأن البطاطس ألذ. حبيبي، أنا ببيع جورا بنكهات مميزة. البطاطس مليانة زيت، أبدا مو صحية. أهم شي لذيذة ومقرمشة. ها منشوف. تعالوا تعالوا مين يشتري. يمي بطاطس، خليني اروح اشتري. مرحبا، بدي صحن بطاطا. اهلا حميدو، بعمل لك اطيب صحن. Oh no! بطاطا. أوه. وين القفازات؟ ما يلزم، ايدي نظيفة، غسلت الصبح. مبين النظافة. ايش بدك صوصات؟ كاتشب ومايونيز. كتر لي كاتشب. إيه. تفضل. لا لا شكرا ما بدي. ما بصير، تعذبت وجهزت لك اياه. انت بياع مقرف، ما بدي اشتري منك. لازم تاخذها وتدفع لي فلوس. يا رح اروح اشتري من عند عبودة. تعال تعال. اهتم بالنظافة. ايه احسن، انا باكله. مرحبا عبودة، بدي واحد كوب ذرة. اهلين حميدو، رح اعمل لك ألذ كوب ذرة. اهم شي عندي النظافة. برافو. جبنة. تريد فلفل؟ ايه حط فلفل. ليمون. هلا رح احط لك تاكيز. يمي. تفضل اطيب ذرة. شكرا. الله شكله يشهي. بكم؟ ب5. الله رخيص. تفضل. شكرا. Bye bye. Yummy yummy. الله اطيب ذرة. ليس نصيحتي لك اهم شيء النظافة. ايش قصدك؟ انظف مني ما في. الله يهديك. تعالوا تعالوا مين يشتري. مرحبا ليس، بدي واحد صحن بطاطا. اهلين بابا احمد، تكرم عينك.